هيدا اللي بده يغير لنا مجرى حياتنا يا فادي. جايبين آلة تجمع كل هالأدوات بآلة وحدة. لكن بنفوت بالمشروع، منفوت نعمل دعاية بالتلفزيون، وبدل كونتينرين بنبيع 10. محامي قد الدنيا بعد نعصي أنا اقعد أشهر تفاح على التلفزيون. هاي لا تتعذبي مدام، كله رح يمشي تمام. فضل الفتاح العجيبي، خلي مصرياتك بالجيبة.